زينب، حبسي ال machine وروحي تاكلي. الحمد لله سيدي. قلت لهم؟ لا لا مازال. واش كاين تاني؟ ها؟ واش حبيتي تقولي؟ على التلفزيون روحي وقت les informations درك. يما قولي لهم، قولي لهم. قلت لك حلي التلفزيون ما تفهميش. استنى نقول لك حاجة ومن بعد تشعلوا التلفزيون وتشوف الاخبار. non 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 اللي والو. اسمعها قبل بابا ومن بعد نروح نشعل لك التلفزيون وتشوف الاخبار. قلت لك non. زينب راح تجوز ال permis ومن بعد نشرو طوموبيل نتاع الصح. واش كاين؟ غير الخير. شنو اللي تجري هذه؟